انا الاب الضحيه. الحمد لله راها في حاله مستقره، خرجوها من ال bloc الحمد لله، ونتمنوا لها الشفاء العاجل ان شاء الله. اصابه على مستوى الراس، على مستوى الراس. تقرا السنة الثانية ابتدائي. نعم، كنا نجيبوا الاطفال يقروا، الله اعلم كانوا يديروا اشغال على مستوى المدرسه، كانوا يشتغلوا اثناء دراسة الاطفال، الله اعلم ما شفناش. وانا تخبروني انا بصفتي استاذ مدرسه ابتدائيه، خبرتني الجاره تاعنا قالت لي البنت تاعك راه طاح عليهم السقف تاع المدرسة. كنت مخلوع وجيت عيادة متعددة الخدمات، لقيتها في حاله في غرفة الراديو، ما نجمتش نتعرف عليها. ومن بعد داروا لها évacuation لل CCI، روحت معاها. صح الحمد لله، ان شاء الله تخرج سلامات. صباح ديناها تقرا، مسكينه قالت لي انا كنت باغي نوصلها انا، قالت لي ابي لا معليش روح مع انا نقري في المدرسة في الدوار نايب، قالت لي روح وحدي. من بعد تسمع باللي البنت تاعك طاح عليها السقف. امين امين، آمين.